شو بتحبي يكون مهرك؟ مهري؟ أحب عمرة، عمرة فيها كل شيء، فيها قرآن، فيها ما شاء الله. عادي يعني، عادي. ولا شيء؟ يمكن عادي، مو شيء مميز فقط، بس شو هو؟ مو مهر كبير ولا. أحب عمرة، أروح عمرة؟ عمرة. يا سلام. بس. شو كمان؟ عمرة فيها كل شيء، فيها قرآن، فيها ما شاء الله. سؤالك كثير حلو. هذا الشيء بس مو؟ بس. شو بتفضلي، الزواج خارج بلدك أو من بلدك؟ يعني أنا جربت من بلدي، يمكن أحب أجرب من بلد ثانية. okay. المرة الثانية يعني. كيف كانت تجربتك؟ يعني كانت تجربة حلوة ومش حلوة، الاثنين. حلوة مش حلوة؟ حلوة ومش حلوة. okay. إذا حبيتي ترتبطي مثلا، من أي بلد بتحبي يكون مثلا رجل المستقبل؟ يعني ما في بلد على بالي، بس. طب أي بلد بتحبيه أكثر مثلا تتزوجي منه؟ أي جنسية ثانية؟ جنسية ثانية. والله ما عندي يعني فكرة، ما لسه ما فكرت أي جنسية. خجلانة، تعالي شوي لو. بعيد عليك. ما عندك أي جنسية؟ ما بتحبي إنه مثلا بمخك إنه مثلا بتحبي مثلا جنسية محددة؟ لا، ما عندي جنسية محددة. بس. okay. شكرا كثير لك. شكرا، ميرسي.